قررت أعمل هالفيديو بالعربي لأنه بحس هذا الموضوع بيمس العرب أكثر من غيرهم خصوصا بهالأيام. رح أحكي عن تجربة اللاجئين السوريين في لبنان، بس الأشياء اللي رح أحكيها تنطبق على اللاجئين في أي بلد مستضيف لهم بغض النظر عن جنسية اللاجئ أو البلد الذي يستضيفهم. السلام عليكم، أنا راكان كيالي، أهلا بكم في Practical Islamic Finance. هناك حملة قام بها البعض في لبنان بعنوان بتحب لبنان وظف لبناني. الهدف إبعاد اللاجئين السوريين عن سوق العمل في لبنان بحجة أن دخول اللاجئين السوريين في سوق العمل في لبنان يقلل من عدد الوظائف المتاحة للبنانيين. عود العمال الأجانب في عندهم قطاعات يشتغلوا فيها، ما حدا رح يقرب عليهم، وفي عندهم بلدهم صار آمن وفيهم يروحوا يعمروا يسكنوا فيه كرمال كرامتهم وكرامتهم. ارجعوا على بلدكم وعمروها. صراحة بس نزلنا على هذا الشارع وهالمحلات تفاجئنا انه في اعداد كثير كبيرة المحلات فاتحينها سورية او اجانب من اول ما، وموظفين اجانب. نحن عليه بنظبط له وضعه لانه فيك تسجله وتعمل له ميكانيك، بس بتكلفه كثير. جيب لبناني، وظف لبناني. نحن عم نفوت على كل المحلات بس نوصل لهم توعية شو قانون العمل اللبناني، ونسألهم اذا عندهم عمال اجانب، ونوصل لهم انه هن يا عم بخالفوا القانون يا نقول لهم الله يقويكم، ان شاء الله الكل يكونوا مثلكم بس موظفين اللبنانية. في البداية خلينا نوضح بعض الأمور. أولاً، طالما الشخص ينتج أكثر مما يستهلك فهذا الشخص هو مصدر غنى للبلد الذي يعيش فيه، سواء كان هذا الشخص مواطن أو لاجئ أو مهاجر أو كائن فضائي. حتى كلما ازداد عدد الأشخاص المنتجين في بلد ما كلما ازداد غنى هذا البلد. فوظيفة أي سياسة اقتصادية راشدة هي زيادة عدد المنتجين في البلد بالمقارنة مع عدد المستهلكين فيها. وبناء على هذا فالمنطقي عندما يواجه بلد موجة من اللاجئين، الأولوية الأولى لهذا البلد، لحكومة هذا البلد، أن تضع خطة لإدخال هؤلاء اللاجئين في سوق العمل بأسرع طريقة ممكنة حتى يكونوا منتجين ومصدر غنى للبلد، بدل أن يكونوا مستهلكين ومعتمدين على المساعدات ومصدر إفقار للبلد المستضيف لهم. أسوأ طريقة على الإطلاق للتعامل مع اللاجئين حرمانهم من الدخول في سوق العمل، لأنك عندما تفعل هذا تضمن بقاء هؤلاء اللاجئين كعبء على اقتصاد البلدان المستضيفة لهم. تضمن أن يكونوا هؤلاء اللاجئين مستهلكين لا منتجين، ولا منطق في هذا لا للاجئ ولا للبلدان المستضيفة. تخيل أن جارك احترق بيته واضطر للبقاء في منزله. ما هي الطريقة الأصوب للتعامل مع هذه الحالة؟ أن تمنعه من العمل أو تشجعه على العمل وتقول له عليك أن تعمل وأن تشارك في تكاليف هذا المنزل طالما أنت باقي فيها. ما هو الخيار الذي سيغنيك أكثر من الناحية المادية؟ ما هو الخيار الذي سيخفف العبء المادي عليك أكثر؟ عندما تمنع اللاجئ من العمل أنت عمليا تقول له ممنوع عليك أن تشاركني في تكاليف إقامتك، ممنوع عليك أن تساعدني أو تخفف علي العبء المادي الآتي من لجوءك. هذا ما تقوله عمليا، هذا ما تفعله عمليا. ونتيجة لهذه السياسة الغير حكيمة يعيش اللاجئون في فقر ويسببون إفقار للبلدان المستضيفة لهم. وبالمناسبة حرمان اللاجئين من فرص العمل أو الدخول في سوق العمل بهدف تحفيز أو تشجيع اللاجئ على الرجوع إلى بلاده لا يجدي كثيرا، لأن اللاجئ لم يضطر إلى اللجوء أصلا بسبب أزمة اقتصادية، هو اضطر للجوء هربا من القتل، ويبقى الضيق الاقتصادي أرحم من أن يقتل شخص أو يقتل أهله. عدد الوظائف الموجودة في بلد ما ليس ثابتا، يتغير بتغير كمية الطلب في السوق. فعلى سبيل المثال افترض أن هناك بلدة ما عدد سكانها 100 شخص، باعتبار أن عدد سكانها 100 شخص هم يحتاجون إلى حلاق وحيد في البلدة مثلا، وافترض الآن قدوم موجة لجوء إلى هذه البلدة، وبسبب موجة اللجوء ازداد عدد سكان البلدة إلى 150 شخص. الآن الحلاق الوحيد لم يعد كافيا، قد يحتاجون الآن إلى أكثر من حلاق. فإذا كان أحد اللاجئين يجيد مهنة الحلاقة وفتح محلا للحلاقة، هل نقول أنه أخذ وظيفة من حلاق البلد الأصلي؟ الوظيفة التي شغلها الحلاق النازح
لم تكن موجودة أصلا قبل وصول النازحين. وإذا فعلا تبين أن الحلاق النازح أخذ البعض من زبائن حلاق البلد الأصلي، فهذا لن يحدث إلا في إحدى الحالات التالية: إما أن تكون خدمة الحلاق النازح ومهارة الحلاق النازح أفضل من خدمة ومهارة حلاق البلد الأصلي، والمستفيد هنا الزبائن، أو أن تكون خدمة ومهارة الحلاق النازح شبيهة بخدمة ومهارة الحلاق الأصلي في البلدة، إلا أن أسعار الحلاق النازح أخفض أو أرخص من أسعار حلاق البلد الأصلي. وفي هذه الحالة يستفيد أهل البلد، يستفيد الزبائن بأن يوفروا بعض أموالهم، ويستطيعوا بالأموال التي وفروها أن يصرفوا هذه الأموال على أمور أخرى ويخلقوا وظائف جديدة في مجالات أخرى من اقتصاد البلد. وقد يكون الحلاق النازح جمع بين الأمرين، فخدمته أفضل وأسعاره أرخص، وبالتالي يستفيد أهل البلد المواطنين من النازحين بأكثر من طريقة. المنافسة تبقى في مصلحة البلد المستضيف. ولنكن صريحين، إذا سألت تاجر أو صاحب عمل بيفضل يحتكر السوق أو بيفضل يكون في جو من المنافسة، سواء المنافسة جاءت من اللاجئين أو جاءت من مواطنين آخرين، سيفضل أن لا تكون هناك منافسة. ولكن كما قلت، المنافسة هي في النهاية لمصلحة الزبائن، وهي التي تدفع أصحاب العمل والعمال لتطوير خبراتهم، لتطوير مهاراتهم، ولتقديم عمل وخدمة أفضل لزبائنهم. وردا على هذا، تحجج البعض بأن المنافسة مع اللاجئين هي منافسة غير عادلة بسبب أن اللاجئين عادة لا يدفعون الضرائب. النازح السوري يلي عم بيشتغل عم بيلاقي فرص عمل من دون ما يكون في عليه موجبات ضريبية للدولة اللبنانية، وفي عنا المواطن اللبناني يلي عم بيقوم بكل واجباته تجاه دولته وهو عم بيتعرض لمزاحمة غير مشروعة وينحرم من فرص العمل. خلونا نفترض جدلا أن هذا الكلام صحيح، اللاجئون لا يدفعون الضرائب. علينا أن نسأل أنفسنا لماذا لا يدفعون الضرائب؟ لابد أن السبب هذا هو عدم إعطاء اللاجئين فرصة العمل بشكل قانوني، وإلا فأنا على يقين بأن اللاجئين يفضلون أن تكون لهم صفة قانونية ويكون لعملهم ترخيص قانوني ويدفعوا الضرائب، بدل أن يكونوا في حالة خوف دائم من أن يأتي أحد ويغلق عملهم ويقطع بلقمة عيشهم. ولكن عندما تجعل الحصول على ترخيص للعمل شبه مستحيل للاجئ، يضطر للعمل بشكل غير قانوني. أيضا شيء غاية في الضرر للبلد المستضيف قبل اللاجئ هو أن يحرم اللاجئ من إمكانية العمل في المجال الذي هو ماهر فيه أو المجال الذي عنده خبرة فيه. خبرنا الناس ورجعنا فهمناهم انه العامل السوري لو حتى معه اجازه عمل ما له حق يشتغل الا بالبناء، بالزراعه وبالتنظيفات، ما بيقدر يشتغل شيء ثاني. هذا الامر غاية في الضرر للبلد المستضيف، لانه يمنع البلد المستضيف من الاستفاده القصوى من مهارات ومن خبرات اللاجئين. فمثلا اذا عدنا الى مثال الجار الذي اضطر للبقاء في منزلك، افترض معي أن جارك كان يعمل طبيبا، هل ستقول له ممنوع عليك أن تعمل كطبيب؟ هل ستقول له عليك بالعمل فقط إما في الزراعة أو البناء أو النظافة؟ لماذا تمنع نفسك من إمكانية الاستفادة القصوى من مهارات وخبرات هذا الشخص؟ إذا كان الشخص اختصاصه في الطب وشغلته في البناء، ما رح ينتج بنفس الفعالية، إنتاجه رح يكون أكبر بكتير إذا اشتغل كطبيب. أرجو أنه ما ينفهم من كلامي أنه أنا عم بقول أنه كل تأثير اللاجئين هو إيجابي وما لهم أي مصاريف، ما لهم أي تكلفة. هناك زيادة في التكلفة على التعليم، على البنى التحتية، على الصحة. هناك تكاليف حقيقية تتحملها البلدان المستضيفة للاجئين، هذا لا ينكره أحد. الذي أقوله ببساطة هو أنه لتخفيف هذه الأعباء المادية على البلدان المستضيفة، أفضل طريقة تشجيع اللاجئين على الدخول في سوق العمل، تسهيل أمور عملهم،
وليس منعهم من العمل أو التضييق عليهم في أماكن عملهم. وقد يقول شخص: طيب لبنان أليست حالة خاصة؟ لبنان بلد صغير، هو لا يستطيع تحمل هؤلاء اللاجئين. ولهذا أقول بالعكس، هذا يزيد من ضرورة إدخال هؤلاء اللاجئين في سوق العمل، والفرصة أكبر للبنان للاستفادة من هؤلاء اللاجئين والاستفادة من مهاراتهم وخبراتهم ويدهم العاملة كما قلت. وطبعا هذا الكلام ليس موجها للشعب اللبناني كله، هذا الكلام موجه لعدد محدد من الأشخاص الذين علت أصواتهم في الآونة الأخيرة. بدل أن يقال إذا بتحب لبنان وظف لبناني، الأجدر أن يقال إذا بتحب لبنان وظف الأكثر كفاءة، لأن هذا في النهاية يصب في مصلحة لبنان. أرجو أن تكون الصورة قد وضحت. سأعود في الفيديوهات القادمة للتكلم في الإنجليزية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. $1,000,000 يوميا بيدفعها العائلات السورية لأجار منازلهم وبيوتهم والأماكن اللي مستأجرينها. في $22 مليون العائلات السورية عم تدفعها لاستهلاك الغذائي. في كثير من الأسر السورية اللي مرتاحة ماديا، الطبقة الوسطى، اللي احنا ما فينا نعرف وين عم تدفع وقد عم تدفع. بس عندنا رقم ثاني كمان، في بيقول انه أكثر ناس بسنة 2015 أجانب غير لبنانيين استثمروا بالقطاع العقاري خاصة من خلال الشقق هن سوريين.